السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اشتاقت النفوس لهذا الشهر الكريم، شهر رمضان المبارك، وتترقبه الأرواح والقلوب، وها قد بلغنا الله جل وعلا هذا الشهر الكريم، شهر رمضان المبارك. كنا قبل أن يدخل علينا هذا الشهر ندعو بقلوب صادقة مخلصة: اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. ها قد بلغنا الله جل وعلا رمضان، ونحن في أول لياليه وأيامه، فماذا نحن صانعون وماذا نحن عاملون؟ قال جل وعلا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. فإذا كان المسلم يسهر ليله على غير طاعة وينام في النهار عن صلاة الجماعة، فماذا قدم في هذا الشهر؟ ماذا قدم في شهر الخير؟ ماذا قدم في شهر رمضان الذي هو مزرعة وإعداد للآخرة؟ رمضان شهر الخير، شهر التوفيق، شهر البركات. رمضان إذا استعد فيه الإنسان فإن الله جل وعلا قد خلصه من الذنوب وأعتقه من النيران. فاستعدوا أيها الإخوة لهذا الشهر الكريم بما تستطيعون من الأعمال الصالحة والأقوال النافعة، واستعدوا فيه لقراءة القرآن، وارتبطوا بالمصحف وانهلوا من معينه وتقربوا إليه، واجعلوه نورا وهداية لكم. تزودوا فيه بصالح أعمالكم. أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا، فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فادخره ليوم المعاد. فاستعدوا في هذا الشهر الكريم، لا تناموا في النهار عن الصلوات، فإن أفضل ما تقرب به العبد إلى ربه جل وعلا الصلوات الخمس، حيث ينادى بهن بالمساجد. قال ابن مسعود رضي الله عنه: من سره أن يلقى الله تعالى غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات الخمس حيث ينادى بهن، فإنهن من سنن الهدى، وإن الله جل وعلا قد شرع لنبيكم سنن الهدى وإنهن من سنن الهدى. فمن حافظ عليها في الجماعة وصلاها مع المسلمين في بيوت الله جل وعلا فإنه قد نال خيرا كثيرا وأجرا عظيما وفيرا. أسأل الله جل وعلا أن يعيننا وإياكم على طاعته، وأن يختم أعمارنا بصالح أعمالنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.